حبيبي اشوي اللحمة منيح، بدنا اياها مستوية، ما بدنا اياها تعلق مثل هذيك المرة. فشرت عينك، بحياتي ما شويت لحمة وطلعت مو مستوية، لك انا سيد من وقف على المشواية بالحياة كلها. لك تقبر قلبي، بعرف يا عمري عم امزح معك والله. تقبري قلبي انتي ومزحك شو بحبه. لك يقطع عمرك انت وياها شو رومانسيين وغلظة، انا من زمان ما اكلت لحمة، اعطيني اللحمة لدوقها ولي على قلبي، ان شاء الله تكون مستوية منيح. لعمى وين قطعت اللحمة؟ ولاتهم؟ لك الله يسلم هالايدين يا ابو الجوج، طيبة والله. يا ابن الحرام انا اللي سرقتها هي والله، لاسفقك بالجزمة. اي هي الي عم تضربني بالجزمة؟ ولي اجى يدعس ببطني. تعال عندي تعال. ايه ما راح تمسكني. لحظة شوي، ما بدي احكي كتير وادعي بلا طعمة مثل كل مرة، بس 92% من العالم اللي عم تشوف الفيديوهات مو مشتركة بالقناة. يفضح عينكم ليش ما عم تشتركوا؟ اشتركوا بحياة الغوالي، بدنا نوصل 100,000 ونجيب الدرع الفضي بأقرب وقت ممكن. وبطريقك اعطي لك المقطع واكتب لي تعليق حلو يشجعني استمر. لا تبزق لعنة الله عليك. طيب ماشي ما رح بزق، رح ركبك بالدواخة. كأنه انا عم دور يفضح عرضك، شو هاد العمى؟ كأني طاير بالهوا، ولي طاير بالهوا عن جد. الله لا يوفقك يا جيري، اخ يخرب بيتك، اي يفضح عرضك يا جيري مرة ثانية. الدنيا عم تدور فيني ولا انا اللي دايخ؟ لعمى شو عم يصير بحالي؟ اي الله لا يوفقك يا جيري شو عملت؟ يا ابن الصرامة عم تضحك علي، يفضح عرضك. يخرب بيتك عم تضربني بالحديدة، كنت عم امزح معك. ولي هي راجعة علي، اخ راسي. لك دخيل هالجمال يا توم، خود حط لي هالطاقية على راسك، لك دخيل ربك طالع ما احلاك. خود لف لي هي على رقبتك، طالع مثل رعاة البقر. ايه والله طالع بيشبه رعاة البقر تبع الافلام الامريكية. ابو التوم جبنا لك قطة تروح تتجوزها وتخلف لنا خلفة حلوة، يلا بيض لنا وشنا يا عريس. ولي على قلبي قلتولي قطة، وين القطة؟ انا هون، هاي ابو التوم. لك يا عيون ابو التوم، ولي على قلبي هالبياض ما احلى. تعالي لورجيك الحركات اللي بقدر ساويها، تعالي ورجيكي مهاراتي. شوفي الحركات، في قط عندكم بالحارة بيعمل هيك شيء؟ ما بظن، هي الحركات بس انا بقدر ساويها. ولي يخرب بيتكم دايخ انا. ها هي اجا جيري، شوفي شو رح اعمل لك فيه، شوفي تفرجي. هي عصافير ولا نجوم يلي فوق راسي؟ اخ يخرب بيتك شو هاد؟ وهي هدية عيد الحب صارت جاهزة. wow لك تقبر قلبي شو رومانسي، لك فشرت عينك. اي بس ولا خراس لا تحكي هيك مع حبيبتي. احل عن رجلي انت وحبيبتك، يخرب بيتك شو شاضوم. اي طلع لي قرون، وين بدي ادحش القرون يا حزرة؟ بحياة امك مو بطيبة قلبي. بطيبة قلبك. اخ يا ريت يكون عندي دائما هيك قرون، بس راحوا للاسف. إلى جميع سكان نهر عيش الكرام، انتبهوا منيح، هرب من مشفى المجانين توم المنغولي، وهذا كتير خطير، انتبهوا منه. والله لشق لك تمك يا جيري، هات البسكوتة من ايدك عم قلك هاتها. ما دخلني، هي انا سرقتها، روح اسرق غيرها. ايه وانا بدي اسرقها منك، مثل ما بيقول المثل السارق من السارق كالوارث عن ابيه. هات البسكوتة لقلك هاتها. إيه ما في بسكوتة، هي تبعي عم قلها. تبعك وانا بدي اخذها منك لاني اقوى منك. هات البسكوتة دوختني، الله يفضح عرضك، تعال هون. وحياة امي ما رح تقدر تاخذها. وحياة امك رح اخذها. ولي توم المنغولي، تعال اقول لك ما رح وجعك. لك شو ما رح توجعني يخرب بيتك. تعال شوي بقى. ولي هروب جيري، ليكني وراك وانا جاي معكم. خدوني معكم كمان. لك وين بدنا نروح بحالنا؟ فوتوا على بيت جيري بسرعة. وانت قلت احسن شي بيتي. فشني من ورا لك علقت. لك فوت يخرب بيتك، اجى المنغولي يفضح عرضك على هالمؤخرة شو كبيرة. فوت. فوتوني لعبوني معكم. اخ نفدنا. ايه والله نفدنا. انتباه الى جميع سكان حي نهر عيش الكرام، لقد هرب من مشفى المجانين جيري المنغولي، انتبهوا منه لانه كمان كتير قوي. مين هاد كمان؟ هذا انا، ليكون ما عجبك؟ اذا ما عجبك قلي. لا والله ما عجبني. هلا بيعجبك. لا انت مصدق حالك، والله لا افضح عرضك. انقلع من خلقتي يخرب بيتك شو ثقيل. اخ خد طالع لك. جايك والله لادعس في تمك. تعال قلك وقف عامل حالك قبضاي يا ابن الحرام. قبضاي غصبا عنك، ولي سفقني بالبراد. يا شباب يفضح عرضهم، كسروا ال base، شو بدنا نعمل هلا؟ خليني افكر شوي. اجتني فكرة، اعطيني هالمقص وبدي شقفة قماشة تكون كبيرة شوي. ليش، شو ناوي تساوي؟ هلا بتشوف بعينك، بس خليني اعملها درزة على الماكينة. خود انت ال base هي، وخود هي الباروكة، وخلي توم يركبك على كتافه واقتلوهم. لك يسعد دينك، جبتها توم، ركبني على كتافك. لعيونك يا كبير. استنوا شوي قبل ما تروحوا، خود مضرب البيسبول اضربهم فيه. والله لافضح لك عرضهم الاثنين. جاهزين ابو التوم؟ يلا جاهز لعيونك يا كبير. لك لا توقعني، وينكن يا كلاب؟ ولي مين هاد؟ تعالوا لهون. يخرب بيته، اهربوا بسرعة. نجحت الخطة، يسعد امك ابو التوم وابو الجوج. إلى جميع سكان حي نهر عيش الكرام، انتبهوا منيح، لقد هرب من مشفى المجانين الكلب المنغولي، انتبهوا منه لانه كتير قوي. عم تحكي معي انا؟ ايه معك انت. ولي صار لازم نهرب يا شباب؟ لا تهربوا مني، بس بدي العب معكم، استنوا شوي يخرب بيتكم من حالكم. وصل الصندوق معلم، رح نزل لك اياه من الشاحنة وجاي نتحاسب. لك الله يفضح عرضكم، فيقتوني من النوم. وين انا؟ لعما شو هالمكان هاد، كأنه حديقة حيوانات. ينزع صباحكم. ولي غوريلا. الله ينزع صباحكم برجلي. شو هاد، صندوق الاكل ولا صندوق الرياضة؟ نعسان والله. صندوق الرياضة هاد. لك شو عم يصير؟ يلا رياضة صباحية. اثنين، اثنين، اثنين. اخ دخل. مين انت؟ شو جاي تسرق لي اكلاتي؟ يخرب بيتك. لك لا والله. إيه تعال هون. إيه يا عمري شو هالجمال هاد، والله انك cute. انت رح تصير ابني ورح رضعك حليب. قيمة من تمي. رضاعة من الببرونة احسن ما رضعك من صدري. لا عليك، برضع من الببرونة عادي، بس من صدرك لا. دشة ماما دشة. صحة وهنا يا حبيب الماما. لك لا اوعى توقعني مشان الله، انتبه دير بالك علي. لك شو هاد، والله شغلة حلوة هي الالعاب، يا سلام. مين حبيب الماما؟ لعما شو هاد، هي الغوريلا تبنت توم وصار ابنها بالرضاعة، الله يخليهم لبعض يا رب. يقبرني ابني شو لذيذ انا، جوجو يقبرني انا اللذيذ. لك الله يخليهم لبعض يا رب. ليش هيك مبسوطين وعم يصورونا؟ حدث فريد من نوعه، رايح جيب الكاميرا واجي صورها هون. افتح تمك حبيب الماما وكل هالموزة الطيبة، يا سلام. لك وين راح توم وتركني؟ والله دا خلقي بدونه، يخرب بيته، والله دا خلقي، كنا نتسلى سوا. لك الله يردك بالسلامة يا توم، والله اشتقت له. طبعت صور توم على الوراق، يا رب نلاقيه من وقت ما ضاع وانا قلبي مثل النار عليه. رح نلاقيه ان شاء الله، لا تزعلي. لك شلون هيك ضاع وما انتبهنا له وفتح الباب وطلع؟ ما فيني ما ازعل عليه، هاد توم مثل ابني. انا رايح انشر صوره على الحيطان، ان شاء الله يا رب حدا يلاقيه ويتصل فينا. وانا رايحة معه. ايه روحوا، وانا رايح اتفرج على التلفزيون، بركي بنلاقي شي فيلم حلو. معكم الآن برنامج غرائب وعجائب. لقد حدث حدث غريب في حديقة حيوانات في مدينة دمشق، غوريلا متبنية قط. اي نعم سيد عصمت، لقد تم اكتشاف غوريلا متبنية قط، وهذا حدث غريب وفريد من نوعه. لعما شو ها؟ جو كل حبيب ماما، كل هالموزات ولسه بدي طعميك قوالب كيك جايبت لك ياهو. لعما ها توم يا ابن الحرام، تاركني ورايح تلعب بحديقة الحيوانات ورايح تاكل اكل كمان، انا بورجيك يا ابن الحرام، جاي لك.